خد يا سالك يا ابني، مبروكين عليك. ربنا يزيد ويبارك فيك. وانت يا تلجة، خد مش خساره فيك. ابو رمله عمره كبير، خد حقك يا ابني. انا كنت عايز اطلب منك طلب كبير. عينيا عمر، انت عارف ان انا ماليش غير في شغلانه القتل، وانا بصراحه زهقت بقى وعايز اتوب. مفيش احسن من التوبه يا ابني. ما التوبه دي محتاجه فلوس كتير، عايز اددول تاني كبير. ايه ليه؟ هو مال سايب ولما ديك قدهم كمان، العيال دول يعملوا معايا ايه؟ العيال دول كبير، اي واحد فيهم يقدر يبدا مشروع صغير ولا اي شغلانه كده. انما واحد زيي عنده 3 اعدام واتنين مؤبد، عشان اخرج من هنا لازم ادفع فلوس كتير قوي، ودول مش هيكفوا. فلوس ايه؟ ما انت عايش في كنف الله وقاعد واكل شارب نايم. انت اللي عاوز تتوب، احنا مالنا؟ دي فاتورتك وانت اللي لازم تدفعها، وانا مالي يا اخي. نفسي انضف بقى واخرج زي بقيه الناس واخش سينما. نفسي اروح اقف عند محل عصير وانا بشرب العصير مش خايف من عين اللي قدامي اللي يطلع مغدر. نفسي انضف يا اخي، نفسي انضف يا امريكاني. امريكاني؟ انت بتقول امريكاني حاف كده؟ ايه اللي صابك يا ابو رمله؟ انت اتسرعت لما شفت الارشينات ولا ايه؟ انا لا اتسرعت ولا حاجه. تعرف ابو رمله لما بتسرع بيبقى ليه كلام تاني يا امريكاني. خليك قلبك ابو رمله، خليك مكانك يا سالك. لا مؤاخذه يا رجاله، انا نفسي اخدكم الحضن قبل ما امشي، بس اديكم شايفين بقى الظروف عامله ازاي. يا ابني الكال. صباح الشريف يا باشا. اهلا، صباح الفل، ازيك؟ تمام يا باشا. عامل ايه؟ عايزين يا باشا نتكلم كلمتين كده بخصوص علياء. علياء؟ ما احنا اتكلمنا يا ابني في الموضوع ده قبل كده. يا باشا مش سعادتك قلت لي قابله واقعد معاه واتكلم؟ وقابلته؟ حصل يا باشا، قابلته. واضح انه كل دماغك. لا ما لحقش. ابوك كلامه ما ينزلش الارض. لا يا باشا، انا قصدي ما لحقش، لاني ارتحت له اول ما شفته، اطمنت له على طول كده من غير ما يبذل اي مجهود. يبقى كان دماغك يا حضره الضابط بجد بقى. بابا؟ نعم. عايز ايه من بابا؟ حضرتك عندك اي شك ان مستقبل علياء يهمني اكتر من مستقبلنا شخصيا؟ لا طبعا يا ابني. السؤال الاهم بقى، لو فرضنا يعني انه حصل مشاكل ما بين علياء وسامر حتى وهي مراته، تفتكر ساعتها انا هرميها كده؟ هبيع القضيه واقول لها انت اللي اخترتي اشربي بقى؟ بتتكلم في ايه؟ ده انا قطع وتقطيع، انت بتتكلم في ايه هذا؟ حتى يا باشا لو مزاجك مش جايبك تقطع وتقطيع، قشر بس كده وقول لي هو ده اقطعه لك انا.